بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. حنا نكملوا دوك في هذه الحلقة إن شاء الله. حنا هضرنا في الحلقة السابقة، هضرنا بزاف على كيما نقولوا حنا كاع لي ديمونسيون تاع لا ريشيرش دومبلوا. هضرنا على لو سوا، هضرنا قلنا لو سوا فيه لي كومبيتونس لي زاتيتود سوا بوزيتيف ولا نيجاتيف. لي كومبيتونس هضرنا بوكو بلوس على عندك لي سافوار فير سافوار ات، تخدم عليهم بزاف. عندك تا بيرسوناليتي تاع تي زانتيري بروفيسيونيل، وين تحب تخدم، كيفاش تخدم مع قطاع وكاع. كان عندك ان بروفيل انتربرونيا، وقدر يكون عندك ان بروفيل كيما باسكو على بارابور. كان يحبوا ياخذ الخدمه تاع سالاري، وكان يحب بوكو بلوس لا كرياسيون دونتربريز. تو ديبون، واحد كيف لونتروتيان مع ان كونسي ولا يقدر يصيب لك انت اسكو هاك في الدومين تاع لونتربرونيا ولا الدومين تاع السالاري. قلنا لو مارشي دو لومبلوا سا دو او شيرشي لومبلوا. هضرنا على لو سي كوا لو مارشي دو لومبلوا. on a un peu s'informer sur les métiers porteurs, les métiers تاعك و quelles sont les compétences demandées. parce que واحد لي كومبيتونس تحت تقارنهم ماوش عندك كاع الكفاءات هنا. بعد comment s'informer sur les entreprises. كاين بزاف طرق، كاين كيما كومباس، كاين لي باج جون، كاين لي سيت تاع لي زونتربريز. تروح بزاف وصح تكون صادر ماشي بطريقه موسعه، تروح بطريقه كيما نقولوا حنا فو سيغمونتي. عندك خدمه هاي لي زونتربريز، تي برون لي زونتربريز اللي يهمك باغ اكزومبل في القطاع، باغ اكزومبل الفلاحه ولا قطاع صناعي، توضع على حسب الاختصاص تاعك. بعد كاين كيفاش نديرو اون انكيت. بعد لونكيت سي كيفاش نبريباري روحي، ندير بلان داكسيون ديالي وكاع نخدم. موراها كاين بعد قلنا بزاف فيها لو مارشي كاشي ولو مارشي اوفير. قلنا لو مارشي كاشي سي با لو مارشي كاشي دو لومبلوا، سي با ان مارشي باراليل، سي ان مارشي ريال يا ترانزاكسيون. كاين لو مارشي اوفير، قلنا لو مارشي كاشي فيه 70% تاع لي زوفر نتوما ما يبانوش، والناس بوزيسيوني بك 30% بالطالب العامل راهم هنا. بار كونت لو مارشي اوفير كنا 30% تاع لي دوموندور تاع لي زوفر اوفير لا تيبو علانيه ولا يعلنوا عليه يحطوا لي زونتربريز، و 30% باقي. ولكن الطالب العامل كان 70% في المارشي اوفير. صادير عندكم الحدود قليله، صادير بور اون اوف دومبلوا يبوزيسيوني عليها 4 عباد، 3 4 عباد. فهمتوا؟ داكور سي ان بو ديفيسيل. الو علاش ان شاء الله نخدموا في سير دي موديل سي تري امبورطون. فون فا ديكوفري انصومبل واش سي لو مارشي كاشي il est très important. قلنا la troisième partie c'est les outils de recherche d'emploi. Les outils de recherche d'emploi sont importants. Les outils, l'aide de motivation, comment préparer un entretien d'embauche, comment faire un CV, qu'on a plusieurs types de CV, qu'un CV standard, il n'y a pas de CV standard, qu'un CV pour un débutant, qu'un CV par exemple chronologique, entrée chronologique. بزاف المرات بعد نكونوا ان شاء الله عندنا الوقت نهضر. صافي كاين لي موديل تاع sur la recherche d'emploi une quarantaine de modules. بصح ما تخلعوش، صافي vous n'êtes pas obligé تعلموا لي 40 موديل باش بخدمه. هي كاع ليك هادو الامور تحققوا مام في العام الحياه المهنيه. داكور. وكاتريام قلنا كاين بزاف كومون ريبوند اون انونس، وكاع كاين بزاف صادر كي تكون مقارنه. خدمت على لو سوا تري امبورطون، خدمت على لو مارشي دو لومبلوا. هنا خدت المقاربه، هنا كي تقارب تبدا تخدم السي في تاعك بارابور تي كومبيتونس، تخدم على طون سافوار فاح صدر السي في تاعك، ماشي السي في تاع سيبر كافي. داكور. دوك حنا نروحوا بطريقه ان بو، دوك حنا قريناها بطريقه عامه. دوك نروحوا بطريقه شويه مدققه، نروحوا باغ اكزومبل لي كومبيتونس. نحكموا لو بروميي ايليمون سي لي كومبيتونس. هاد لي كومبيتونس سي كوا؟ قلنا حنا باغ اكزومبل هادو لي كومبيتونس واش قلنا فيهم؟ سي كوا لي كومبيتونس؟ قلنا هما كيما قلنا دوك قلنا سي les trois savoirs. Vous avez 3 S قولوا. C'est le savoir, le savoir-faire et le savoir-être. D'accord. ما تقلقوش، حاجه سهله. C'est quoi le savoir? C'est كاع واش قريتو. Vos diplômes par exemple, vous avez les diplômes, vos connaissances. D'accord. Toutes vos connaissances. Par exemple, je dis les attestations de formation, attestations de stage. D'accord. هادو كاع très important. Tout le monde vous allez les répertorier. هادو الطابع يقولوا beaucoup plus c'est la théorie, tout ce que vous avez appris, les diplômes, les attestations. D'accord. بعد la mise en pratique. Ce que vous avez appris, ce que vous pouvez faire, c'est-à-dire واش قادر ديرو en pratique. C'est la pratique. Beaucoup plus c'est la pratique, c'est les compétences techniques, c'est beaucoup plus technique.
تو سكي تكنيك واش تعلمتو في الجامعه، تعلمتو في لي سونتر دو فورماسيون، وكاع واش ديروا في العمل اليومي. غدوه تروح تخدم ولا كيقول لك كيما يقولوا في لي زونغلي في صادر يقول لك وريني واش تعرف تخدم، ما توريليش واش تعلمت خريط. صادر سي لا براتيك هي لو سافوار اتر، سي الانا بوكو بلوس نفسيه الانسان. عنده لا كاباسيتي سي بوكو بلو اتر، سافوار اتر. سافوار بيان كومونيكي باغ اكزومبل، savoir communiquer، عنده ليكوت اكتيف، ليكوت يسمع بيان، عنده طرافي ديكيب يحب يخدم معهم، عنده لاسبري ديكيب كيما نقولوا حنا اسبري ديكيب، عنده لا كرياتيفيتي. هادو دي فاسي اني كيما نقولوا نفسيته انسان عنده، وكاين انسان يطبقهم يديفلوبيهم. هاد لي شوز كي يديفلوبيهم يديفيان دي كومبيتونس، des compétences ولا سي دي كومبيتونس. داكور لو بوكو بليس تقرا عليهم تقدر ديفلوبيهم، ودو لو بوكو بليس دي كومبيتونس دي سافوار فير. داكور هادو نتوما واش ديروا يا جماعه؟ نتوما اون فوا وزالي ترافايي هكذا واش ديروا؟ انا جو كونساي دو فوا واش ديروا، تحكموا اطون ليب، نتوما تخرجوا طيح لي ديبلوم تاعك اطون ليب، حكم تشيك ليست كاع واش قريت درت لي بون. كما قلنا لو سافوار ما تروحش لي ديبلوم تاع البريمال، تروح لي تاع احكم لو بريسون اللي يستحقوا بزاف. يا اللي يحكم باغ اكزومبل تحكم انت راح تخدم على واسمو، دير لو ديبلوم تاعك مازال عندك ماستر. داكور عطي لو دو ديبلوم لا دو لي سادي لي موديول لو بلوز امبورطون اللي قريتهم، ودير باغ اكزومبل على ستاج تاعك لو ستاج دو براتيك واش درتو ميم تيوريك لو تيم دو ريشيرش تاعك سي لو تيم دو ريشيرش ريبرتوري ودوا تسحقهم. علاش راني نقول لك دير هذا؟ ودوا دير بعدا ما عندكش لا ميزون براتيك، ما عنديش بوكو ديكسبيريونس، معليش ما عندكش ليكسبيريونس، ما عندك لا ميزون براتيك، سي دي كومبيتونس تاعك تي براتيك. سا دير لا ميزون براتيك تاع لو ستاج واش درت انا تخدم. بون هاني بوتيت il est un peu vite pour un demandeur débutant. d'accord يكون شويه فيت مي سي با ميشون. مي واش نزيد تخدم على تروازيام عندك دي كاباسيتي. واش علاش انت سافوار كومونيكي وهادو علاش دو فان تا لو سافوار اتر تاعك وين نصيبوه في باغ اكزومبل لو ترافاي دو بينيفولا. راك درت ان ترافاي دو بينيفولا واش عندك سي لا ديسپونيبيليتي. بينيفولا واش العمل الخيري باغ اكزومبل ديسپونيبيليتي، عندك لونغاجمون